ما عندكش الوقت بزاف باش طيب. والله والو. ولا غير معكاز. ضروري تفضحينا. هاد les cornets هما اللي تحتاجو، ساهلين بنان وكيوجدوا في 10 دقائق. في مقلة فيها الزيت ندير الدجاج يطيب. العطريه اللي فيها نخليها لكم في ال caption. زدت بصله مقطعه وخليت الدجاج يطيب وبصله كتعسل. اختي، عندي شي شوية ديال الفلفله هنايا وما سخيتش نلوحها، غنزيد. زلافه champignons، fromage frais اولا triangle، كاس la crème، وغطيت الدجاج بال fromage cheddar وسديت عليه باش يذوب. كناخذ pain tacos، كنقسمو على جوج، كنطويه بحال هكا وكنزيد les cornets بالدقيق والماء وكنديرهم فوق مقلة سخونة يتحمروا. ترى. ودابا بقى غير نعمروهم ب la farce. زدت الخس، يمكن لكم تزيدوا la garniture اللي بغيتو، وها هما واجدين، وراه واخا كيبردوا كيبقاو بنان. نعمروهم. بالحق انا ما درتش الخس، ماشي مشكل، نقدر نديرهم بلا خس، عادي عادي. ها هما ساليتهم وغير في 10 دقائق. بصحة والراحه.